لماذا لا ننقي الفكرة الآن لنتحدث عن حديث لنفهم لماذا يهدر كنز هذه الفكرة. يقول الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم أن مع كل إنسان شيطانان، وهذان الشيطانان هما العائقان في تقدمه، أحدهما الشيطان الذي يبعد الأفكار عن الله، فلا تصلي بقلب نقي ولا تصلي بتركيز وتأمل وانتباه. أحد الشيطانين وظيفته أن يأخذ الأفكار هنا وهناك، فتارة يفكر الإنسان في السوق، وتارة في مكان آخر، وتارة في أمر آخر. أما الشيطان الثاني فهو يخيف الإنسان عن طريق الوساوس. هذان هما الشيطانان، أحدهما يشغل الإنسان بالوساوس، فبسبب الوسواس يصاب الإنسان بعدة أمراض، ويقع في عداوات كثيرة، وينخرط في صداقات باطلة كثيرة. يضلل الشيطان الإنسان عن طريق الوسواس، والآخر عن طريق الأفكار، فهذان هما الشيطانان. إذا طهرنا هذين الاثنين ستغلق جميع أبواب الشيطان. للشيطان بابان فقط للدخول، إما عن طريق الأفكار أو عن طريق الوساوس. كم هي عظيمة النعم التي سننالها من الله تعالى، إذ يمكننا أن نصل إلى عالم النور، يمكننا أن نتحرر من قيود الزمان والمكان، وأن نحصل على لذائذ لا محدودة إذا طهرنا أفكارنا. أعزائي الكرام، دعونا الآن ننتقل إلى العوائق. ما هي العوائق رغم أن لدينا هذا الكنز العظيم الذي يمكننا من الوصول إلى عالم النور؟ يمكننا أن نصل إلى العالم الغيبي، إلى عالم الجبروت، فهذه الفكرة تحمل قوة هائلة، ومع ذلك نحن نعيش حياة بهيمية لا نعلم شيئا عما سيحدث غدا، ونمضي حياتنا في هذه الحالة، بينما قد منحنا الله هذه القدرات. من عرف نفسه فقد عرف ربه. إذا عرفت نفسك ستعرف الله. سيصل الإنسان إلى مقام اليقين. عندما يشاهد هذه المقامات ستزول الشكوك، ستتلاشى الشكوك تماما، لن يبقى أي أثر للشك، سيصبح الإيمان كاملا. عندما تحلق روح الإنسان وتدرس عالم النور، وتدرس عالم الجبروت، وتدرس عالم لوح ماكول، فهل هناك يقين أعظم من ذلك؟ واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وهدف العبادة أيضا هو اليقين، ولن يتحقق اليقين إلا عندما تكون الروح طاهرة، وعندما يكون الفكر نقيا. لهذا انظروا جميع العبادات، وقد أعطى العلامة الطباطبائي مثالا رائعا، يقول: جميع العبادات تعمل عمل الماء، لكن البذرة هي التأمل، البذرة هي حضور القلب، البذرة هي التركيز، أن يكون التوجه دائما نحو الله، وأن يعتبر الإنسان نفسه دائما في حضرة الله، وأن يشعر دائما أنه واقف في محكمة الله. هذه هي البذرة. أما الصلاة، الصوم، الحج، الزكاة فكلها مثل الماء، وإذا لم تكن هناك بذرة فلن تحصل على الثمر. ما هو الثمر؟ لن تنال اليقين.